السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يعطيكم العافية جميعا. هي الحلقة الخامسة من برنامج تحدي المعلومات، اقوى برنامج اي جي تي في على الإطلاق. أنا محمد عدنان. عبد الله الغافري. شو موضوعنا اليوم يا عبد الله؟ العادات والتقاليد الغريبة. في هذا العالم. يا جماعة في حلقة اليوم أنا عندي 5 معلومات وعبد الله عنده 5 معلومات. لا أعلم إيش مجهز عبد الله. ولا اعلم ورب الكعبة هو شو مجهز. الفكرة يا جماعة مين راح يضرب الثاني، مين راح تكون معلوماته أقوى، مين اللي يعرف يسرج ومين اللي ما يعرف يسرج وضعيف وحد يسرج بالعربي. ومين عادات اللي تقاليد العالم داش جوجل. لا اكتب بالانجليزي اكتب. ومين اللي يا جماعة راح يكذب عليكم كذبة في حلقة اليوم، لأنه واحدة من المعلومات راح تكون كذب رسميا. وكيف راح نكشفها؟ كيف راح هي نكشفها؟ $1000 مو بشوي. $1000 رسميا للي راح يكتشف الكذبة في حلقة اليوم. حطها في الكومنت واحنا بنسوي سحب، واول شخص يجيب الكذبه، ممكن كثير ناس يجيبونها طبعا، لكن اول شخص نشوفه من بين القرعه هذه مبروك عليك $1000 وين ما كنت. فوق أي أرض وتحت أي سماء راح توصل الجائزة لعندك. طيب يا عبد الله، مين يبدأ، أنا ولا أنت؟ نفس قبل. حجر خاص. يلا. حجره ورقه مقص. شاب. حجره ورقه مقص. حجره ورقه مقص. والله العظيم ما ادري. يلا لحظه شوي. حجره ورقه مقص. انطلق يا عبد الله، استلم المعلومه هذه. هات ما عندك. مدغشقر. مدغشقر بنسمع عنها احنا صح اللهجه صح؟ في افريقيا مدغشقر. نعم نعم. عندهم عاده غريبه. اها. الرقص مع عظام الموتى. موتاهم هم؟ تخيل موتاهم ناس هم؟ ميتين طلعون العظام، ميتين متحللين، ايوه. طلعون العظام ويصير حفل كبير في يوم معين طبعا في السنه، عندهم نفسيه لانهم يفرحوا ويحتفلوا معاهم، ويجهزون الولائم والعشاء والخير والدلع والاغاني ويرقصون معه. متخيل؟ مو بكذي بس. ايوه. اصحاب الموتى او يعني اهاليهم وربعهم واخوانهم، يعني مثلا اوكي الميت هذا اخو فلان، طلع يسولف مع اخوه، يسولف مع العظم، يقول له ايش اللي صار في الدنيا بعد ما مات. والله جد والله؟ انا قاعد اتخيل انه هو يسولف مع العظم، يسولف معي مثلا ترى اختنا تزوجت وابوي مرض وتعب. يا جماعه انتم اعطوني الرجل، اعطوني الراس على الاقل. شويه احترام. لو طلعت جثة محمد ايش حتحكي لها؟ ايش؟ جثتي انا؟ واستنى. الدنيا- على موضوع جثتي. لحظه شوي. على موضوع جثتي، انا بدي اقسم قسم بالله العظيم الان، ساقسم قسم اقسم بالله لايف، والله ما بيعرفوا الشباب. انا اقسم بالله لو مت اللي عبد الله يعيط علي، اللي عبد الله يعيط عليك؟ راح يعيط علي. عبد الله هل ستعيط على محمد لو بكى؟ راح تبكي. لو مات عفوا؟ على حسب الموتى، يعني لو طق عمره 90 وما خلاص يعني لا، الآن لو مات فجأة الان في شبابي، لو انا خلاص مت الان رسميا. لا حعيط طبعا. حتعيط يا عمري؟ بوس بسرعة محمد عدنان. ايش النظرة هاي؟ ايه لو طلع عظمك الدنيا صارت اهدى. اخوك شو صار فيه؟ بالله حكي لي اخوك شو صار فيه؟ شو صار له اخوك؟ شو صار فيه؟ وين اخذته الحياه؟ لا ايش بقول لك؟ ميسي عطى بخوت انفولو. تخيل العظم اسمع جمجمه. يعني ما بدفنوهم ولا بدفنوهم بيطلعوهم كل سنويا ولا؟ اي يطلعون العظم، يرقصون معاه. ترى جد موضوع الرقص مش عبط يعني. طيب. يرقصون مع العظم. انت متخيل يعني هو بيمسكوا هو ماكل هوا وميت وعظم وواحد يرقص معاه. يعني اصلا هو خلاص اللي فيني مكفيني في القبر. فهمت؟ طب سؤال يا عبد الله، عمرك دخلت قبر وشفت العظام؟ لا، ليش؟ لانه هون في قطر نظام الدفن هو بسموه اللحد، اللي هي الطريقه الاسلاميه الصحيحه. في فلسطين عندنا نوع اخر، وفي مصر موجود اللي هو اسمها القبور او الفستقيات بسموها، بمعنى اخر ان يوضع الشخص داخل القبر فيغلق عليه القبر. شلون يغلق؟ تابوت؟ لا هم بينزلوه، بياخذوه بيحطوه داخل القبر. بس القبر لا يلحد تحت الارض، القبر فوق الارض موجود. غرفه. فهو اشبه بغرفه. احسنت يا عزين. وهناك طبعا بيحطوه على الطريقه الصحيحه الاسلاميه، بينيموه على جهته اليمنى وبيلحدوه، بس انه موجود. وبالتالي اذا توفى احد اقربائه شو بيعملوا؟ بيرجعوا بيفتحوا القبر حتى يحطوا قريبه في نفس القبر. في نفس القبر. فمين بيشوفوا؟ الميت اللي قبله. ولكن هناك قوانين، ممنوع اقل من 2 ينفتح القبر، بعد 2 ينفتح عشان القبر يتاكدون من التحليل. يتاكدون من التحليل. وبالتالي انا سؤالي كان متعمد. انا دخلت قبور وشفت الناس وشفت عظام وشفت الناس كيف بيكون اشكالها. شفت جدي. انا ترى مندمج وايد. شفت جدي اقسم بالله شفته. اسمع يا عبد الله هذه المعلومه الجباره.
بتبلش بمعلومه جباره ما خليتها للنهايه. انت ما تبعكم جبار، ما كانت معلوماتي مش جباره اصلا. الشيشان تعرفها؟ طبعا جنب روسيا. وغالبيتها مسلمين. كلها برد طبعا بعد في هذيك المنطقه. ولكن المعلومه الجباره اللي هي الشعب الشيشاني يمتلك حمض نووي DNA مختلف عن كل هذه البشريه. ايش؟ لا هي ايش بالضبط؟ بس وين العادات والتقاليد الموضوع؟ الشعب الشيشاني يا عبد الله ما بيزوجوا الا انفسهم، بمعنى ذكورهم لا يتزوجوا الا من بنات الشيشان نفس DNA. اما بناتهم مسموح يتزوجوا في اي بقاع العالم. اما لحظة. اولادهم خليني اركز. اولادهم الاولاد لا يتزوجوا الا من بنات الشيشان حتى يحافظوا على الحمض النووي الشيشاني. ولذلك يقال ان الحمض النووي الشيشاني يميز عن كل الاحماض النوويه في كل هذا العالم على الاطلاق. شو المميز في الحمض؟ بسموه البلو بلادد. ايش؟ بلو بلادد؟ الدم الازرق. جيم ثرونز هاي. والله العظيم. كيف المعلومه هذه الجباره؟ معناته هل كنت تعرف من قبل يا عبد الله؟ لا والله ما اعرفها. جنون عظمتهم يعشقوا بعض وبيعشقوا بعض، ممنوع تطلع برا، بنحب بعض دخيلة. شيشانيه شيشاني ياخذ شيشاني. جميله مو بجميله كيفك متدبس فيها. هم شعب جميل، لانه انا وصلتني معلومه الجبل الاسود انهم هم اقليم في روسيا. دام فيها روسيا خذ جمال. يعني يصير انا اخذ شيشانيه صح؟ انت مسموح لك تاخذ من بناتهم. نعم. فباخذ منها ريحه من البلود، شوي من البلو بلود. طيب اسمع هذه. انا بعطيك يعني شيء من العادات والتقاليد بس بشكل عكسي، بقول لك اياها بشكل عكسي. ايوه. انتشر عندنا وانقال وللاسف موجوده في كتب تاريخ وغيره، انه وأد البنات من عادات العرب قبل الاسلام. نعم. مثلا الجزيره العربيه نعم. قبل الاسلام وأد البنات ودخل مخنا انه طبعا شنو اسبابه يعني؟ يا يقول لك والله انه ما عنده فلوس مثلا، انه ما يقدر يعيشها، ايش دخل زين تقدر تعيش الاولاد يعني؟ انه بعد يعني كانوا يخافون انه مثلا البنت يعني تسبى. نعم. في الحروب. نعم. طيب ما لخص وايد في عوائل ما كانوا يخوضوا حروب يعني. او يقول لك والله البنت مثلا كانت والله يعني بنت حرام. فيعني والولد زين، يعني الولد يعني شو الولد؟ ما فهمت يعني شنو؟ ايش يعني جون سنو عادي يعني ولا شنو؟ فهمت؟ هيز ا باسترد. صحيح. هو الشيء هذا كان موجود في بعض العوائل، لكن الاغلب كان ضدها وكانوا يشوفون ان هذا الشيء غلط. هي مش العاده كانت. هم مئات الالوف طبعا. احنا ايش دخل مخنا؟ لما يقول لك والله وأد البنات في ذيك الفتره الكل. اي واحد طيب تولد عنده بنت. لو الكل وأد البنات كان احنا ما نوجدنا خلاص يعني. ومين راح يتزوج الشباب ما يتزوجون يعني في ذاك الوقت. صح. عرفت شلون شيء غير منطقي؟ صحيح. نفس عاده احنا موجوده عندنا. خلينا نكون صريحين. ايوه. وقت العرس لما يعرس عرس الرجال. أيوة. عرس الرجال. ايوه. ايش بيصير؟ شو يسوون في العريس؟ انك ما تدري. في عرس الرجال عاده نعم موجوده عند البعض والاغلب، والله العظيم انا منهم استنكرها، ما اقولها عشان الكاميرا، قسما بالله ما قد سويتها حتى في اعز ربعي، واللي ما فهم كيفه. بس خذ الصاعقه يا عبد الله. ها هذه عاده عربيه، هذه عاده سيئه عربيه في الاعراس. شكرا، يعني انت الحين كبرتها اكثر. طبعا للاسف، اقسم بالله عمري ما عملتها. للاسف في شياب في الاعراس يا جماعه. للاسف ان في ابهات الله يقطع بيسكم يا رب. اي عليك تحرك سوي شيء. بس لا نختم الموضوع. هل انت ترضى او هل انا ارضى اني نحط في كتب التاريخ ان هذه من عاداتنا وتقاليدنا؟ اكيد بتقولي لا. اكيد هم بعد بيقولون لا. نفس الشيء على موضوع وأد البنات. ما يصير احنا ننشر انه قبل وان اكيد ان الاسلام عدل وايد امور. نعم. بس خلونا كشيء اساسي ان الاسلام عدل. لا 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 لا، احنا يا العرب حتى قبل الاسلام ما كنا كذي. كلنا اصلا لما ترجع للاشعار ايام الجاهليه، اشعار العرب في الجاهليه. نعم. كلها بتلقاها فيها حب وحنين وشوق واحترام للام وتودد للابنه وغيره. معليش ما كانت تنتشر هالاشعار اذا كان في وأد كان بيكون هاي هو موضوعهم الاساسي. تذكر لما حكيت لكم مره قصه فارس الشهباء، 4 ماتوا لاجل شرف بنت. لا قويه، كانت قصه تاريخيه. جنون عظمتي اذا سردت القصص. اسمع المعلومه الجباره. عندنا في فلسطين في بعض المدن والمحافظات ليله العيد، يعني بكره العيد، اوكي، بحطوا سكين على عتبه باب البيت. سكين على الباب. ليش؟ تحت يعني كذي بس على الباب بس؟ بظاهره. ليش؟ عشان يقتل الشيطان عندما يظهر يوم العيد. اي صح، بعد رمضان تقصد عيد الفطر. العيد عيد الفطر بغض النظر الفطر ولا الاضحى. لا عيد الفطر، لانه هو في رمضان محبوس الشيطان فيطلع في بلا. انا قاعد اتجبر في معلومتك. يوم العيد لما يطلع الشيطان يذبح بالسكين، بيخلوا له اياها على باب البيت، على باب العتبه، على جنب بس. على جنب. ما هي سكينه بتذبحها لحالها بالضبط.
ورب الكعبه خرافه. وبعدين خلاص بيقوم الصبح خلاص رسميا اوكي السكينه السكينه كيف يهدم؟ خلاص تم الامر خلاص ذبح الشيطان. ما في الشيطان مات. ما في اعمل ورب الكعبه ثاني يوم الشيطان واعمل متشا خلاص لا خلص رمضان قام الشيطان. السكينه هنا صح؟ هذا الباب، هاي السكينه، انا الشيطان. والله كان شهر طويل. ومفكروا انه ذبحوا الشيطان واتاكم تايتنز. الموضوع كانك عم تسمع فلسطين. يعني العادات الخرافيه. اسمع العاده هذه عاد صراحه انا اتوقع ان اغلب العرب يتمنون انها موجوده. ابسطني بالمعلومه. تتوقع في اي دوله العاده دي؟ اعطيني العادي بحكي لك اي دوله. ايش دخل سؤال ايش دخل من قلب ايش دخل صح. سنغافوره انظف بلاد العالم. نعم تطورت من والى. نعم مع عمري ما زرتها يعني. طبعا في سنغافوره اذا الرجل قابل بنت وتزوجها واخوه تزوج اختها صاروا عدايل يعني اذا عرسوا في نفس اليوم محمولين مكفولين من الدوله. يا إلهي عطني رايك في المعلومه النار دي، عطني رايك. أن يكونوا الأخوين عدايل. إذا الأخوين أخذوا خوات تنتين الدولة تتكفل من وإلى بلس شهر العسل. كمان؟ نعم تتكفل من وإلى. ولذلك انتشر عندهم الحين مثل الطرفة يعني مثل يعني نفس النكتة كذي إنه يعني مثلا they think oh هاي هاوري. طبعا مو هاي هاوري وما ادري ايش لغتهم وش يتكلمون سنغافورة. اوكي هم يتكلمون انجليزي صيه هاي الاثنين بس يعني هاي هاو ار يو. نفكر مثلا بالزواج do you have a sister for my brother oh don't say this again. انه كوميدي فهمت؟ هاي نكته صارت وارده عندهم. اي خلاص اي واحد يتعرف على واحده لازم يقط القطه هذه. إن بالذات اذا عنده اخو اذا عنده اخو عنده اذا قالت لا والله عندي اخت بس متزوجه حرام ولا كان عرسنا بيكون فور فري. علينا البلاش بصراحه انا بالعاده دي تكون عندنا او في العرب بشكل عام بتحث على الزواج. بس تعرف يا عبد الله صعبه عن النفس تأبى. مو بغصب ما في شيء غصب لا عشان بس يكون في فكر. بس عشان اروح يعني احنا قاعد افكر فيه احنا عندي ثلاث اخوان متزوجين انا للحين ما تزوجت. لو كانت هالفكره موجوده لو كانت موجوده كان بيكون في مور سيرش. عندها اخت اوكي يلا عشان زواج لازم تشبهها كانك ماخذ مرت اخوك. ما نخص اذا كانت تشبهها عز تعال بسرعه مرت اخوك بتشبهها كلها على بال الاخوان يجون توم. في عيني اليسرى من الورد بستان وفي عيني اليمنى عجاج السنيني. اوكي هاي اخوان انتوا لو خوات كان باخذ عز. اخص عليك يا عبد الله. انت تبي لا انت جد تبيني اتزوجك زعل. اسمع تعرف انه سمعت يعني في ناس كان متزوج مره تمام فالمره هاي توفاها الله اخذ اختها صح يعني. وارد وبعرف واحد كان متزوج مره اخوه كان متزوج مره ما مش قرايب ولا شيء مات الاخ تزوج المره اللي اخوها كان متزوج. فهمت الفكره يعني ولا لا؟ جمع اختين؟ لا خذ زوجة صاحبه بعد ما مات. وشنو ايش الغلط؟ واحد متزوج وحده اوكي واحد متزوج وحده طيب طبيعي واخوه متزوج وحده. طيب اخوه مات تزوج مرت اخوه. هاي في الدين عادي صح؟ عادي طبعا. اي عادي طبعا ايش دخل عادي. هو بيحكي انه كيف تاخذ اختها في ناس بياخذ مرت اخوه. تخيل اوفر يعني. بس بتعرف ايش هذه ليش بيعملوها يا عزين؟ احسنت يا عادل تعال رفعت تعالون يا رجال ميت عليها. ايش يا عبد الله ايش؟ لا يا عبد الله عشان يربي اولاد اخوي يا عبد الله. يقدر يربي ويعطيهم فلوس بدون ما ياخذها. لا يقدر يتكفل فيهم بدون ما يتزوجها. ولا انا غلطان يا عز؟ صح كلامك. صراحه يكونوا يعني تحت طبعا الزواج هو خير. الزواج خير يكونوا تحت عين وناظر بس لا مبالغ انا ما ابيها بس خدتها عشان عيالها. لا هي حلوه هي حلوه تبيها بتموت عليها انت اصلا. والله لو مو بحلوه والله لو مو بحلوه ايش بيقول؟ صراحه يعني بيقول هاكم مصروف كل شهر هاكم بس فرقوني بالساعه ما ابغيها البنت دي. عبد الله انا اسف راح تكش الان اي ان ستقرف. هذه مخرف جدا بصراحه. والغريب عند بلد اوروبي ويقال انهم فلاسفه الزمان. فلاسفه مين عن مين ومقرفين عن مين تتكلم محمد؟ عن مين الفلاسفه؟ عن مين الفلاسفه؟ فرنسيين. شخ فرنسيين قاعد اهرف. مين الفلاسفه؟ اليونانيون معروفين فلاسفه اليونانيين. يوم العرس عند اليونانيين يا عبد الله أوكي. الجميع يبصق على العروس. ايش؟
يبصق على العروس؟ تبى يديروا بالهم عليها ويحبوها. لحظه شوي لانه والله العظيم انت شلون قدرت تحطها؟ انا مرت علي ترى يوم كنت اسوي البحث مالي قلت مستحيل احطها حق الناس. انت انت جبار. ما هم بيعتبروه نوع من انواع السحر حتى يصد الشيطان، بيصد الشيطان من خلال البصق عليها. لحظه شوي، الكل يبصق على نعم. من يريد اهل الزوج من يريد ان يشارك. انا اريد من يريد ان يشارك في هذا الفضل فليتفضل فليبصق على العروس وهي جاهزه. تفضل ابصق يلا. لا والله لا ابصق علي. لا حرام عليك. لا مو ابسطني. ابسطني وابصق. ابصق. لا بس حرام اكيد مو بالكل. لا عشان ما نظلم. لا عشان ما نظلم. لا طبعا. يا عبد الله هات. بعطيك عاده. ايوه. هي عند اغلب ربعي انا. ايوه. يسوونها وما يدرون انها هي عاده اصلا في دوله من الدول. ايش؟ You serious؟ في فنزويلا في امريكا الجنوبيه، دوله مش كثير قويه. يلا عطني تاريخها كله. يلا في كرة القدم هو من المنتخبات، هو يعتبر من ضمن اضعف اثنين في القاره الى جانب بوليفيا، ولكنه في المرحله الاخيره في الفتره الاخيره هو افضل من بوليفيا. افضل نعم، يعتبر من يعني كويس. اوكي يلا جو. اوكي. فنزويلا عندهم ريكون، لاعب اسمه ريكون ممتاز في الدوري الايطالي، لعب في اليوفي قبل فتره. نعم يلا جو. شو اسم امه؟ محمد ابي اقول المعلومه. يلا بس حكيت اسم دوري هيك لطيفه فحبيت اني اعطيكم شويه يعني. نايس اوكي. في فنزويلا. الله يلعن التسليك اللي عملتها. جامده صح، نسيت اني في تصوير. في فنزويلا عيب. عندهم عيب ان اذا عندك موعد توصل على الوقت بالضبط. هذه مو بايش، هذه ربعي كلهم كذي. ايرور. ربعي عندهم عيب. عيب توصل على الوقت. طبعا. ليش؟ في اسباب طبعا، ولو تفكر فيها معقوله. ايوه. اذا عندك موعد لا توصل على الوقت بالضبط، لان هاي شيء يبين ان فيك الجشع وكانك مو بمصدق نفسك وكانك بتموت على الموعد هذه وتجي. تعرف اللي احنا نسميه مو شايف خير. ايوه اي صحيح. وانا يعني حتى وانا اقرا المعلومه تذكرت انه فعلا انا والله العظيم حسيت انا اسويها. تدري شلون؟ اوكي قالوا لي تعال الحين، بس انا ما بيبين لهم اني بموت واجي. صح اقسم بالله صحيح. سبحان الله. اقسم بالله صح. اي يعني هي موجوده ترى فينا، بس احنا عندنا مش عاده تقليد. في فنزويلا عاده تقليد. بتجي الساعه 12 اوكي خلاص بعد 12 ماليزيا دوله كيوت بنحبها. ولكن فيها منطقه اسمها بورنيو وشمال بورنيو بالتحديد، شمال هذا الاقليم. عندهم عاده غريبه وعجيبه للعرسان. انا برايي والله تعالى اعلى واعلم انه هذا الموضوع من بنات افكار احد الشياب. شيب كبير فاتوا كل شيء في حياته، فاتوا قطار الزواج، فقاعد بيعجب على الشاب الصغار. يجيب الدستور وبده بيحط قوانين بتذبح بتقتل. يا الله ما اسوأ. يا الله اسمع ما اسوأ. اسمع الفكره. اسمع الفكره. اسمع بالله. اسمع الفكره. قال بقول لك الزوجين اذا تزوجوا، العروس والعريس، ممنوع يدخلوا الحمام لمده 3 ايام. ممنوع دخول الحمام، ممنوع تعمل اشياء، ممنوع الاستحمام، ممنوع استخدام المرحاض. تخيل ممنوع قضاء الحاج بنواعيها. طيب شو يعملون؟ لا قال ليش؟ قال عشان تصير حياتهم جميله. ايش دخل؟ ايوه ايش دخل؟ قسم لا شيء بسلك لهم قسم صح والله العظيم. ايش دخل؟ بتصير الان بتصير حياتكم لطيفه وجميله وكذا. دائما يحطون عادات وتقاليد مو بحلوه ويحطون سبب مقنع. لا الشاب هاي غبي. ما يروح الحمام 3 ايام. زين ليش السبب؟ تصير حاجه جميله. والله العظيم ان حتى هالمعلومه لمحتها. طبعا احنا عملنا سيرش، لازم تعرفون. طبيعي احنا قبل البرنامج سوينا جبنا جوجل. جوجل لحسنا جوجل لحس. ترى على فكره احنا 90% من معلوماتنا نعم من جوجل، لكن نجيبها بطريقتنا وباسلوبنا ونترجمها وبنعمل اتصالاتنا. فمثلا والله بما اجي على التصوير قعدت مع امي. هذه ال 10%. يما اعطيني معلومات، اعطيني عادات وتقاليد غريبه في بلادنا يما. وجادت علي والله، جادت علي بخبرتها. انا اخذت معلومه من مين؟ ابو سيف مدير اعمالك؟ بالضبط. شق هذا الانسان. ابو سيف رسمي ابو سيف لك ظهور في الحلقه رسميا. ابو سيف قعدت معاه اليوم قلت له يا ابو سيف انت من بعد الاردن وكذي ما شاء الله عليه، هو تعرف يحب الامور هذه ويعرف عن التاريخ ويعرف جو السوالف ذي. بالضبط. قلت له سمعني لازم اعرف عن العادات. والله بصراحه ما رد علي بسرعه، خذ له وقت كذي عقب رجع قال لي اسمع جبت لك اياه، صوت لك اياه يا عبد الله. جبت لك لا جبت لك بالطريق، جبت لك اياه يا عبد الله. ايوه طيب. قلت له ابسطني يا ابو سيف. ابسطني. قال لي جبت لك عاده البشعه.
البشعة. قلتها بطريقة كأنك أعرفها. البشعة هي عادة، اسمعوها ترى هي نفس القصة، وإن شاء الله إني ما غلط في مصطلحاتها لكن المعلومة راح توصل. البشعة هي عادة موجودة عند بدو، خلينا نقول الأردن أو بلاد الشام بشكل عام. إذا يبون يستجوبون شخص قال شيء يعني عمل حاجة، سوى بلوى، نعم، ويبون يستجوبونه، حلو، ياخذون أقواله. جميل جدا. وين ياخذون أقواله؟ مع المبشع. المبشع يجلس، ركز على الفيلم السيناريو اللي صاير. حضور ناس. نعم. أيوة. نعم، الجيران موجودين والناس واهل الحاره كلهم موجودين. يا بي فضيحه. لا هو اصلا بيكون الموضوع اوريدي عامل اللي كان مسويه يعني، فيبون يستجوبونه فيه. وعلشان بعد يكونون متاكدين، ما يصير والله المبشع يطلع ويقول كلام. ايوه. شوف الغريب في الموضوع انت الحين. حلو. يجون الناس ويجي المبشع. حلو. والمبشع عنده مثل قطعه حديده كذي، هي مالت القهوه يعني، ما اعرف والله ايش اسمها يعني، حديده كذي اللي تحمس فيها القهوه. ما مشكله، انا بشربش قهوه فما بعرفش شو هي. يحطها على النار، يحمسها، يحرقها حرق، يحرقها على الجمر، يحطها كذي 15 دقيقة. وقت ما هو يحرقها يستجوبه. عينه بتبكي يشوف دم، الحديدة وين عينه بتبكي دم. قول ايش عندك؟ فيقول مثلا انا رحت وانا اللي جيت وهو اللي راح وانا صدتها اول وبعدين هو اللي كان هو، واسمع عاد الله يعلم وش هي القصة عاد. ايوه. خلص قصته الحين، خلص اقواله كلها، يقول له تعال. ايوه. هيا تعال. أيوة. سوي لي. طلع لسانك. طيب. ايوه. والمبشع هذه الحين الحديده المحروقه يعطيه بطريقه ما يعني، هو قلت لك المبشع مو حرق امه لا احترق مات، لا هي فيها لسعه. أيوة. يعرفها المبشع يعطيها. يا بيي. هني السالفه، لا تقولي هني السالفه، اسمع. ايوه. طلع لسانك. ايوه، كل العالم ينظر. زين. انت كنت حاولت اندرتيكر. لما يطلع لسانه، اذا لسانه في اثار الحريق ولونه تغير، كذب رسميا. اذا لسانه وفضيحه امام الملأ. نعم. واذا لسانه طبيعي بصحته، صدقت والله العظيم. اسمع يا عبد الله، سمعني. ابي عادات اغرب. جمهورية الصين الشعبية. خلاص كوفيد 19 عطني. احنا كثير نتكلم عنهم بالسوء، بس عندهم عادات وتقاليد طبعا والله احترامي للشعب الصيني، والله العظيم ترى جد عرفت منهم ناس وصاحبت ناس في الجامعه. خذ منهم هذه الحلوه، عندهم على فكره عادي حلوه كثير بصراحه. احنا اولى بها. اذا عزمك صيني على الاكل، ركز يا عبد الله، حط نفسك في هذا الموضوع في اكل مركز. اذا عزمك صيني على الاكل، شو ما كان الطبق لذيذ اوعى تخلصه، اوعى تخلص الطبق. والله عاده غريبه، انت الحين قاعد تتجبر ترى. معلومه والله حلوه صحيح. ترى حلوه والله، جباره جدا. اوعى تخلص الطبق، ممنوع تخلصه. ليش؟ لان هذه فيها معنيين، الاكل مش كافي او انه صاحب الاكل بخيل ما اغدق عليك بالاكل. ورب الكعبه اوعى تخلص الاكل، اوعى يا عبد الله، اوعى تغلط. عبد الله ارجوك ما توقع في هذا الخطا. والله العظيم اني خلصت الطبق والستارترز والمين كورس، والله نو جاد. انت شخص بعزومه شخصيه؟ والله الصيني عازمني في وقا ماما في لينكن، انا ادرس في لينكن. وكان جروبي كلهم صينيين. هيس اوكي هيس جو. ورحنا ونزل الاكل، اقسم بالله نشفته. تعرف حتى اللي انا كنت 200 وقتها، كنت 150. فضحنا. والله العظيم للامانه ما شفت منهم رده فعل غريبه، لكن شكلهم دقوني من وراي. حتى العصير تعرف اللي في النهايه قسما بالله اني نشفت لك. انت تقول شوف شلون ممكن يكون هذا المقصد، بس شوف يقول لك ممكن يفكرون فيها كذا وكذا. يمكن عذروك، قال لك ما بيعرف عاداتنا وتقاليدنا يمكن. مو طبعا. كلام يعطيني فولو اتوقع انه بيتابع الحلقه دي. والله العظيم هو من نوع يتابع كل شيء يعني، ما يعرف عربي لا يتابع. ايوه سوف هاني والله ما قلت شيء، والله بالعربي يحب يعزز. بس العاده عجيبه والله معلومه. لا قويه. معلومه ارجوك يا اخواني بيسافروا على الصين، خاصه التجار بيروحوا على الصين، لا توقع في هذا الخطا. ارجوك. محمد عدنان هيعلمك حاجه جباره في الحياه. قول محمد عدنان، قول يا اسمع. ومحمد عدنان هيعلمك حاجه جباره في الحياه. محمد عدنان هيعلمك. اتمنى ان كل المعلومات اللي احنا قلناها تشاركونا معنا في الكومنتات وتقولون هذه صح هذه غلط. بالعكس نبي نسمع منكم لما نتعلم. لازم تعرفون ان احنا تحضيرنا مش قبل سنه، بالعكس احنا نبي التحضير يكون تقريبا شبه اسبوعي عشان نطلع سواء بغلطه سواء بشيء صح. نبيكم تتجبرون وتصيدون الغلطه اللي احنا قلناها او المعلومه الغلط اللي انقالت فيها الحلقه، لان عليها $1000
توصلك في اي مكان. وصلنا لنهايه الحلقه هذه، وبصراحه ما توقعت ان احنا بنقول فيها، احنا حشينا معلومات طبعا الحين طلعت معنا يعني اول باول. اتمنى يا جماعه تكونوا انبسطتوا معنا في هذه الحلقه وكنا خافين الظل عليكم. هذه معلوماتي وهذه معلومات عبد الله. احكوا لنا في خلف التعليقات مين كان الاقوى، والاهم من ذلك عشان تكسب $1000 قول المعلومه الخطا اللي انقالت، واتمنى انكم تقولون عادات وتقاليد تعرفونها احنا ما قلناها. قولوها قولوها، بالعكس ترى انتم يمكن تخلقوا لنا فقره جديده كذي كل حلقه او نهايه كل حلقه، افضل كومنتات طلعت ممكن اعطونا سمعونا عندكم واقتراحات لعناوين اخرى، كذلك كل شيء متاح. يلا نراكم على خير، سلام.